السعادة. اخواتي في غزة اليوم تتعرض للإبادة، وما كلمتينا من السر ما شهادة. فلسطيني شهيد منذ تاريخ الولادة، وصبرا جميلا العدو سيزول. وين الأمة العربية حان الوقت لنثور. في بال وعد الحق يوفى وعد الفور، وانا قلبي فلسطيني يلا في الامور. كل الدنيا بلادي وأرضي في كل مكان، كل الدنيا بلادي من قديم الزمان. الفروق بينا حدود